روحوا تغنجوا فيه. هيدا اخر post بنزله، هيك عملت لكم look بحر، so روحوا تغزلوا فيه، قولوا لي ضعفانة، شو هالجمال، شو هيدا، شو هيدا. يعني حسسوني اني بعدني انا، حسسوني. Guys، بينوا صوري اليوم، بينوا صورة من صوري، طلعت قلت هيدي انا كنت هيك، كان شكلي هيك، انا كان جسمي. هلا عرفت انه انا I was perfect، zero mistake. كيف شخص ما بتلاقوا عليه ولا mistake؟ ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. رجعت انا هيك، وانا بهداك الوقت ما كان عجب، ما كنت مقتنعه، يعني بحس انه لا، I could be better. بس هلا بس عم شوف صوري تبع قبل، انا عم اقول انا كنت ملكه جمال العالم. يعني انا already كنت عارفه انه انا ملكه جمال، بس انه كنت ولا غلطه، ولا نص غلطه كنت، ولا ربع غلطه. كيف؟ ما بعرف. وما كان عجبني، هذا اللي قهرني، اني انا كنت شوف حالي ناصحه، انه بقول انه لا، انه كان لازم اكون اضعف بهداك الوقت. هلا بقول لا، يا الله ردني كيف ما كنت، يا الله ردني كيف ما كنت ضعيفة، وبوعدك، بوعدك اني صير احسن انسانة بالكرة الارضية، ما اغلط ولا غلطة ولا اعمل ولا خطيئة. ليه بابيون طايرة هيك؟ مش على علم البابيون بدها تكون هيك، مش على علمي. اخ، الله يساعدني. حتى من الوزن الزايد ركبتي بلشت توجعني، ركبتي عندها هلا shock، صدمة، انه مش معودة على هيدا التقل كله على ركبتي، ما عم بقدر امشي عليه. تخيلوا عندي اجر واقع عليها، هيدي الاجر صورت لكم اياها، واجري الثاني ركبتي عم توجعني، واجر نفسها اللي وقعت عليها تفركشت من يومين قبل ما اجي، من يومين تفركشت لوقت اجري هيك. تخيل صار جوزي بطل يسترجي يتركني امشي لحالي، ضل لقط لي ايدي الاثنين، بقول لي عم ضلك توقعي، وحياة الله عم ضلني اوقع، عم ضلني اوقع، علي عين، علي عين يا guys، علي عين، عيني كتير قوية. مين عينه بحياتي؟ شيلي عينك مدام، شيليها لعينك، تركيني بهمي. عشو عينك؟ على ال 20 كيلو اللي زدتن؟ عم تحسديني عليهم؟ ولا لو ما اضعف بعدين، ولا لو ما اضعف حتطلع كل الفشة الخلق فيكن. يعني دعوا اني انا اضعف، دعوا لي، يعني صلوا ليل نهار، لانه لو ما ضعفت يا ويل النفسية كيف حتكون. انتوا اصلا بتحبوا هديك النفسية، بعرف تنطروها مناطرة. لو ما اضعف يا guys شو حاعمل فيكن، شو حاعمل فيكن يا guys. دعولي، دعولي اضعف يا guys، دعولي، صلولي، صلولي اضعف. مش لإلي النصاحة، مش لإلي، مش لإلي النصاحة. حتى صوتي تغير. من فترة رحت عند دكتور اللي عمل لي منخاري، أول ما هيك اطلع فيي هيك الدكتور قال لي يومي أنا ما بتذكر منخارك كان هيك، يعني حتى طب ما فهمت إنه okay pregnant ببطني منخاري شو خصه؟ قال لي أنا ما بتذكر عملت لك منخارك هيك. قلت له حضر حالك دكتور، شكلي عندي زيارة تانية لعندها.